كنت اكرهها شباب، بس اقول لكم ليش. عفوا، تولي، بس اقول لكم ليش. سبب يعني هاي الشخصية مشكوك بأمرها بشكل مو طبيعي، يعني من ناحية الاشياء زي المنضعة وهاي، حرفيا الناس تخبلوا، دائما يسوون عليها اشياء جايفة، فقلت بعد ما احبها، انتقل على غير شخصية، بنكي ال cute، الارنب ال cute. طبعا يا شباب، انا غيرت الشعار مال القناة، يعني انتبهوا، اشتركوا بقناتي، ارجو والله، ارجوكم والله، ترى راح اتعب على محتواي، يعني ما يعني العب، يعني اجيب صور زينة وانا اتعب عليه شوية. ودبل صوته يخوف النامة، ما ادري ليه. هسه شباب راح نسوي لحن بسيط وبعدين ننتقل للوضع يعني الخوف او الوضع اللي المرعب على اخر شخصية. هسه خلينا نسوي لحن حلو، اللي هي اولا بينكي وفانيلا لازم، ولا سايمون لازم، اورنج براد لازم موجود، اكيد لازم. ومنو بعد؟ لا يا اخي، اعلانات بهاي اللعبة مو طبيعية يا اخي، كل دقيقة اعلان. لا ترى ما صارت هيجي شباب. صح، دارنا لا صح، okay، يلا يصير احلى صوت، يلا. هذا بطل دارنا، صوته خرافي. شكرا شكرا والله ابداع. okay شباب، بس راح ننتقل، يعني حسوي لحن ثاني، راح نشوف بلكي تطلع حلو مثل هذا. ومنو بعد؟ هذا حطني اشوف هذا اللحن حلو. wow، بعد الحين يمكن هذا اللحن يلا واجي حلو. شكرا. okay، هم اعلان، nice nice، ماكو هيجي ترى، ما صارت هيجي والله العظيم. كافي خلاص. okay، لازم والله، شنو هاي يا اعلانات صدق من سوق الجمعة بالك، مو يعني اعلانات مثل شلون العبوا النفس، اعلانات احلام العصر ثلاث ارباعها. المهم هسه شباب راح ننتقل لوضع كذا منتظر ستار بلاك، نسمع صوته. اوه شباب، ايش ما تحول، ايش عجب يمه. شنو هاي؟ شنو؟ والله خوفني شوية، يعني مو ما خوفني بشيء، بس مثل قشعريرة قولتهم ما يسموهم. يعني المهم oh my god، تحولنا لوضع الكل منتظر، حتى انا بصراحة منتظر بفارغ الصبر. هسه حنبدأ بشخصية اورن، نشوف ايش صار بيها. اسمع صوته. okay، صوته صوت دقة القلب تخوف. شكرا. اشوف هذه. اوف، بعد صار بيه ملامح، يعني عيونه ماكو وجهه رايح. لا لا، هذا مسكين يعني. okay كلاكر، خلينا نشوفه. لا اله الا الله محمد رسول الله، شنو هاي؟ oh my god، هيك طابة ماله هذا ما ادري شو يسمونه، المعدن هيك جوا مخه، مكة ماكو، راح ممسوح، راح مخه، بس عقله طاهر. oh my god، هم اعلان يا اخي كافي. لا بعدين حتى الفيديو صار طويل، يعني شو اسوي؟ اعلانات والله دمرتني. على اساس يعني روح الناس، هي هاي المشكلة. انا باليوتيوب شفت ماكو اعلانات، يعني جيت شفت يوتيوبر ما طلع عندهم اعلان واحد بس، ما طلع فقط، ما طلع، ما ادري ليش. يمكن انهم هكرية او يعني بدون اعلانات تسويها حتى لا تطلع. يلا بس okay، فان بات حلو، شكرا. يعني راح صار بيه. okay، عيونه طالعة يا ستار يا ربي، صوته حلو. تك تك تك. شكرا. كراي خايف، خايف المسكين، خايف مرعوب يعني على اساس. شكرا حبيبي براد خشب. اويلي، هذا مو صاحب الدلو، يسموه اصيل. اكل دماغه يعني هيك، اكل ربع وجهه او نص وجهه تقريبا. لا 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 لا، راح بيه هذا الولد. كان طلعت العين هنا، انفجر هذا. سوا هذا ضغط هيجي. وين ده المسؤول؟ الكلبة يصير مفشر. استغفر الله العظيم، هي السبب قتل الاوين وتانا يمكن. okay، awake. oh my god، حبيبي روح، خوفتني. سكاي تن تن. oh my god، طب هيجي شباك بجسمه. لا، لعبان نفس، ما يخوف بس لعبان نفس يعني. wow، وضع مرعب. هم اعلان، هم اعلان، nice. Trallallero trallallà. استغفر الله العظيم يا اخي، بس طلعون هذا ال memes الكفر، كل ساعة يطلعوه memes الاساءة للاسلام، حرام والله شباب. صح انا سويت فيديو عليه على القناة بس مال Friday Night، يعني ما له دخل، بس شباب هذا تراليلو وبومبارديلو حرام دولة، لا يعني قاعد تحاول اقاطعهم. okay، هسه Mister Sun شنو؟ خلينا نسمع. oh my god، هذا رعب رعب صدق. الله صح. صوت يخوف. okay، شكرا Mister Sun، والله يخوف صوته. ليربل يمه، لا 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 حبيبي، ارجع ارجع. صوته شنو تفك حقك هيك يخوف، رعب هذا. okay، Mister Tree مفقود، missing مكتوب. okay، صوته يخوف بس مو هالقد. وسايمون، oh my god، هذا رهيب، انا احبه، هذا موت عليه. شكرا. تانا مسكين كفلته ولده. اخي يا اخي حقيرة، مو هي السبب، بس هي شريرة ترى يعني شباب، هي حتى لو بالوضع العادي والمرعب نفس هسه نحكي حكي كبراته. Mister Fun، oh my god، قبل يقول كلامه حلو يموت. oh my god، هم اعلان. ميو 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 ميو. هاي الدقة مال سب شو اسمه Squid Game، يعني لعبة الحبار، تعرفوها كلكم، بالذات الجزء الثاني اللي تسوى ضجة مو طبيعية، كلكم تعرفوا، بالذات اذا لا واحد اذا لعب واحد يعني تعرفون اذا لعبتوا Roblox او ما تلعبون، او على الاقل تعرفون عليه نبذة. انا بصراحة ما شايفه بس سامع عليه فقط، سامع، ما والله العظيم ولا شايفه الفيلم هو مال Squid Game، يعني لعبة الحبار، بس سامع عليه، بس اعرف شخصية فينوس، هي اشهر شخصية، هذا شعره بنفسجي، اعتقد تعرفوه انتو. المهم oh my god، قام يقول كلامه حلو. هي هاي الحقيرة، هاي مجنونة، هاي والله مجنونة، عفوا تولي ما اريد اكمل. بينكي صار بيها مسكينة، يا مسكينة، اوف وجهها oh my god، قهر. اخ، okay، جيفن صار بيها. oh my god، جيفن وش صار بيها؟ طلعت الاذان. okay، Mister Black، خلينا نشوفه مالت الاخ. يمه، okay، ما يخوف ترى شباب، بس شوية يعني مو هالقد. اخي قد اموت من هاي الشخصية، وعندك بعد قيمتها كرامة. انا كنت احب صراحة ويندو، بس صارت حقيرة، ووايد اكثر فيديوهات تطلع شريرة ترى شباب. اذا تشوفون اليوتيوب تدورون حرفيا فيديوهات الكراتين كلها تشوفوها، هي حقيرة تطلع شريرة. هاي فينيريا وبينكي مساكين بصراحة، اشوفهم ما يسوون اي شيء، يحاولون يساعدون جراي وغيرهم يعني شخصيات، بس ما علينا هذا الحكي. المهم هسه نسوي لحن الغموض اللي هي اولا لازم هاي فينيريا، طلع اعلان nice. Make up beat and Music all day long. اخي والله ما يصير. إيه Sprunki، هاي اغنية مشهورة، Sprunki Sprunki Sprunki. اخي الف تطبيق على Sprunki. okay شكرا، اغنية معروفة، Sprunki Sprunki Sprunki، ايه Sprunki Sprunki Sprunki. شكرا حبيبي، ما اريد انا اقول لك عد اللعبة بس قتلتونا بكل ساعة، لا كل دقيقة. يلا okay، اسوي سلاحنا الرعب Pinky لازم، منو بعد؟ هذا لازم، Gray هم، لا Mister Phone رعب. oh my god، okay جيت غلط. oh my god، والله احلى mode بالعالم هذا. لا لا، احلى ترى من اللعبة الاصلية طبعا. A R O، oh my god، والله ابداع ابداع مو طبيعي شباب. لا تا تا لا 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 A R O D I R. اوه لا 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 شباب، ما راح اكمل بعد، كافي. وطلع اعلان، يمكن هسه اوقف من اخر الاعلان. حرفيا اللعبة رهيبة يعني شباب، انتوا جربوها بنفسكم. ان شاء الله عجبكم هسه الفيديو، بس شباب خلينا ننتظر هذا اعلان مال السمك، ما ادري شو اسمه هذا، اعلان Sword Shark. المهم هنا شباب وصلنا نهاية هذا المقطع، ان شاء الله عجبكم يعني فيديو، ولا تنسوا ال like. صح حلو الفيديو شوية طويل بس يلا، لا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة، وصلوا على النبي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يلا مع السلامة، bye bye، نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.